السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم توجور ياسين من داتا سوفتوير. Toujours l'objectif de partager les connaissances avec vous. Toujours نكملوا على الفورماسيون ديال ويندوز 10 برو. دونك اللي بغى افيشي الفوتو ديالو مثلا كوم افاتار، يعني مثلا دخلت هنا نكليكي على هاد مثلا داتا سوفتوير وسميت الكونت موديفي لي بارامتر دو كونت، كنجي هنا هادي مثلا بغيت نبدلها، كنكليكي على هادي مثلا بغيت ناخذ واحد ليماج من الكاميرا، كنكليكي على الكاميرا ها هي، انا داير ليها واحد الكوره يعني ما غاديش تبان. ممكن ناخذ فوطو لو مكانش عندي، كاين اللي كيبغي فوطو بيرسونيل ديالو، اولا دير شي ايماج من البيسي اللي عندك، كدير غوشيرشي اون ايماج مثلا هادي، ها هي تبدلات، ولا دير كاميرات. انا غادي نعاود نبدلها، نرجع اللوغو ديال داتا سوفتوير هو هذا. صافي بيان. دونك كيفاش كنديروا ليها، غادي نعاودها، كندخلوا نكليكيو على هاد ليكون ديال ديماغي، كنكليكيو على هنا هاد الكونت، السميه ديال الكونت، كنكليكي عليه بالبوطون دروا، كتبان لي هاد موديفي لي بارامتر دو كونت، كنكليكي عليها، كنمشي لفوز انفورماسيون، ملي كنمشي لفوز انفورماسيون كنتبغي ناخذها من الكاميرا، راه كنكليك على كاميرا وكندير اون بريز، سينو كندير غوشيرشي اون ايماج من البيسي عندي. شوف انا فين حاطها، دونك نقدر ناخذ اي ايماج من لي زيماج ديال عندي، نختار بحال دابا هادي، ماشي بالضرورة تدخل الكونت ديال مايكروسوفت. دونك دابا حنا بدلنا الافاتار، كيولي هذا يبان في حتى في الديماراج، في الديماراج ديال الويندوز، في الديماراج ديال لا سيسيون ديالك. دونك هادي هي الطريقة، يعني اما on choisit une photo présente dans l'ordinateur ou là on prend une photo avec la webcam. بالنسبة لا photo présente dans l'ordinateur راه كنديرو parcourir، فين كاين كنشوفو الدوسي اللي فيه لا فوتو، وكندير واحد دوبل كليك ولا كنسيليكسيونيوها وكنديرو اونطري. دونك ابخي كنسدو بهاد الطريقة، كنديرو فيرمي باش نرجعو الفيرو ديالنا. طيب دونك بالنسبة لl'extinction ديال l'ordinateur ولا comment éteindre l'ordinateur. Comment éteindre l'ordinateur, c'est cliquer du bouton droit sur le menu démarrer toujours, cliquer sur le bouton droit, هاد marche arrêt، فين كاين هاد ليكون كنكليكو على marche arrêt، عندنا لا ميزون في ولا عندنا arrêter ولا عندنا redémarrer. parfois فاش كتكون شي ميزاجور كيقول لك mettre à jour et arrêter ولا mettre à jour et redémarrer. دونك هنا كنكليكيو على اللي بغينا، واش بغينا روديماري ولا بغينا اريتي ولا ميتر اون في. دونك هذه الطريقه السهله، اولا كنكليكيو بالكلافي مثلا، الا بغيت ندير اريتي نيشان كندير واحد الكومبينيزون بالكلافي، كنكليكي على الت اف 4، الت اف 4 كتخرج لي هاد ليكون اري دو ويندوز، وفيها حتى هي لي زوبسيون fermer toutes les applications et éteindre le PC. فيها changer d'utilisateur، إلا كان عندي plusieurs utilisateurs يعني administrateur، نقدر ندير سو ديكونيكتي، نقدر ندير mettre en veille، نقدر ندير arrêter، نقدر ندير redémarrer.
يعني بالنسبه للشونجمون ديال ليوتيليزاتور كان عندي بليزيور يوتيليزاتور ادمين اي بليزيور انفيتي ولا بليزيور ادمينستراتور، دونك كل واحد يقدر يدخل بالسيسيون ديالو اللي بغا. دونك غادي ندير انيلي حيت انا مباغيش ندير اريتي. بالنسبه للميزون في، شنو هي ميزون في؟ ميتخون في كدير واحد سسبونسيون ديال لاكتيفيتي ديال الاورديناتور ولكن ما كيطفاش، امتى كيرجع لليطا ديالو فاش كتحرك لا سوري ولا كنكليكيو على اون توش في الكلافي ولا كانت ليكرون تاكتيل كنمسوها. بالنسبه للميزون في كيقدر يعاود يطلب منا على حساب، يقدر يعاود يطلب منا المود باس ديال السيسيون على حساب واش حنا كنديفينيوه ولا لا. دونك بالنسبه هذه كو فوليفو فير، دونك غادي ندير انيلي. دونك بالنسبه لي زابليكاسيون اي لوجيسيال، لي زابليكاسيون اي لوجيسيال. دونك بالنسبه لويندوز 10 كاينين لي زابليكاسيون اللي كنقدروا نتيليشارجيهم دوبوي ويندوز ستور ولا من جوجل، مثلا من هنا مايكروسوفت ستور ولا مايكروسوفت ايدج على حساب الاكسبلوراتور ولا موزيلا ولا جوجل كروم. بالنسبه للبوتيك ديال مايكروسوفت ضروري خاص يكون عندك ان كونت. انا غادي ندير واحد ليسي ضروري غيطلب مني ان كونت بوغ اكسيدي. انا ما عنديش كونت انا ديال مايكروسوفت، ما باغيش انا نكونيكتا به. دونك غادي ندير فيرمي. شوف الميساج غيعطيني، بقى عطينا في هاد الميساج غنسدو. هنا كيكونوا دي زابليكاسيون ولا دي جو ولا مثلا انستغرام، نتفليكس، فيلم تي في، واتساب، ديسكتوب، سبوتيفاي ميوزيك الى اخره. كاينين دي جو في ال سي، كاين دي زابليكاسيون ويندوز خاصين بويندوز، كاين اللي كتخلص وكاين اللي غراتوي. لي غراتوي هي مكتوبه في ال سي غراتوي، هاد موديل كومبا، فيسبوك غراتوي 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 غراتوي، هادو الفوق كاع كاملين اللي معروفين غراتوي. و بالنسبه لهادو مثلا اول اي بوكس ريدر فور كايندل بوكس هاي داير لها 69 درهم، اخرى ادوب فوتوشوب اليمون 2021 الى اخره. دونك كاين لي بايون لي زابليكاسيون، كاين لي بايون وكاينه لي غراتويت. بالنسبه لي كيبغي كريي ان كونت هنا كدير مثلا سو كونيكتي ولا ديجا كان عندك مكريي اجوتي ان كونت مثلا سكولير ولا شي حاجه. بالنسبه لي زيتيديون كونت بروفيسيونيل و سكولير كندير ايتيليزي ان اوتر كونت كونتينيي مثلا. Votre compte n'est pas accessible, connexion avec un clé de sécurité suivant. كنكتب الايميل ديالي وكندير سويفون وكيطلب مني عاود المود باس ولا النيميرو ديال التليفون في بلاصه الميل، كندير سويفون صافي كندخل كنتكونيكتا وكنتيليشارجي داكشي اللي بغيت. لا ما دخلتش بالكونت ما عنديش حق نخدم بهاد مايكروسوفت ستور. المهم بالنسبه للويندوز كاينين دي زابليكاسيون اللي كيكونوا مع الانستالاسيون ديال ويندوز بحال هادو مثلا 3 دي بيلدر، اسيستانس رابيد، بلوك نوت، كونيكسيون بيرو ا ديستانس، انريجسترور داكسيون يوتيليزاتور، انترنت اكسبلوري هادي توجور كتكون مع الويندوز. هادو كاملين البانت الى اخره، الفيزيونوز اكس بي اس، الوورد باد، ويندوز ميديا بلاير. المهم كاينين بزاف د الحوايج اللي كيكونوا ديجا مع الويندوز 10 يعني ان غران نومبر d'applications se trouvent déjà dans Windows 10 et vous pourrez en télécharger d'autres depuis le Windows Store ou installer n'importe quel logiciel depuis le bureau comme vous l'auriez fait avec les versions précédentes de Windows. يعني مثلا لو بغيت مثلا يعني الاساسيات غادي نبغي نتيليشارجي مثلا الباك اوفيس غنتيليشارجي وغادي نانستالي. الباك اوفيس هو اللي فيه الوورد، اكسل، باوربوينت، اكسس،
شير بوينت الى اخره. و نقدر نانستالي انتي فيروس، يعني بحال دابا انا مثلا عندي هنا كاسبرسكاي انترنت سيكوريتي، نقدر نتيليشارجيه. بالنسبه بغيت نقرا دي فيشي بي دي اف فخاص يكون عندي ادوب ريدر، اكروبات ريدر والمينيمو ولا فوكسيت. بالنسبه للميديا كيف ما يكون النوع ديالها، دونك كاين واحد ليتيليتير ولا ابليكاسيون سميتها في ال سي. في ال سي كتقرا لي زيكستونسيون تقريبا كاملين. عندك عاود الوينرار حتى هو خاصو ضروري يكون في بي سي، يعني الوينرار كنكومبريسي بيه. كيفاش كنكومبريسي بيه؟ يعني كنجمع بيه الفيشي، كيقدر يكون كبير، بغيت نجمعو كيكون فيه بليزيور فيشي، واحد دوسي بليزيور فيشي كنجمعو. مثلا ناخذ واحد المثال، مثلا هنا دخلت هنا الدي عندي، مثلا هنا عندي واحد الفيشي هنا سميتو القرآن، غادي نكليك عليه بالبوطون دروا، او ديجا انا مانستالي الوينرار، غندير لي كومبريسي دون القرآن بوان رار. دونك غادي نشوف كليك عليه بالبوطون دروا نشوف البروبريتي ديالو فيه 395 ميجا. فاش كيتكومبريسا نورمالمون كيصغر الكونتوني ديالو 15 فيشي، هو دوسي واحد. فغندير لي كومبريسي دون القرآن بوان رار انفويي. نوريكم لي شوا انولي هادي. كاين كومبريسي انفويي بار ميل، كومبريسي دون انفويي بار ايميل، وكاينه اجوتي ا لارشيف يعني القرآن بوان رار ولا اجوتي ا لارشيف. غندير انا هادي، احنا ما بغاش نصيفطو، ما بغاش نرسلو بار ميل، دونك غادي ندير لي اجوتي ا القرآن بوان رار بحال هكا مزيان. دونك هو غيبدا يكومبريسي لي فيشي. دونك هاد الفيشي كيتكومبريسا. هنا مثلا عندي واحد لابليكاسيون بغيت نديزانستاليها بحال دابا هادي، مثلا بغيت نديزانستاليها، كنكليك على هاد الدوسي ديالها كنلقى ديزانستالي. انا غادي نديزانستاليها ميم طون، وي كلكوش ديزانستاليها. il faut sûr de vouloir désinstaller الكول 120%. غندير انيلي ترجع ليها، ونشوفو الاخر اللي تكومبريسا فيشي. هذا قلنا فيه 395 ميجا، ها هو تكومبريسا. نشوفو البروبريتي ديالو، يلا تنقص منه واحد 4 ميجا 391. المهم يكون في يعني في دوكيمون واحد ولا في دوسي واحد، ماشي بحال هذا بقى فيه زعما بزاف ديال بقى نهز بالواحد بواحد. هذا بغيت نهزو كامل دقه واحده، كنهز دوسي واحد. دونك بالنسبه للزابليكاسيون كنا هنا بغينا نديزانستالي واحد لابليكاسيون، يعني خدمنا بها قعدنا نديرو بها، ندير لها ديزانستالي. Donc voulez-vous autoriser cette application provenant d'un éditeur inconnu à apporter des modifications à votre ordinateur? Install.exe. Disque dur sur cet ordinateur, donc on dirait oui. Êtes-vous sûr de vouloir désinstaller l'alcool 120%? Donc oui. Souhaitez-vous supprimer toutes les informations concernant qui ont été stockées dans la base de registre, كيكونوا دي travaux خدمتي بهم كيقدروا يكونوا مسجلين، ولا دي زارشيف ولا دي traçabilité كيكون حتى هما ديزانستاليهم وتيبريم. وي انا حيت ما قاعد ندير وي غندير وي هو ديزانستالا. Alcool a été supprimé de votre ordinateur. Cliquez sur ferme pour quitter le programme d'installation. Fermer. Très bien.
غيديني الويب سايت ديالهم، كيبغيو يديروا معاك واحد البيلون علاش thank you for trying alcohol، زعما شكرا حيت استعملتيه، شنو المشكل اللي كان عندك، علاش ديزانستاليتيه، وكتبقى تجاوب على الاسئله ديالهم باش هما كيطوروا من المنتوج ديالهم الا كان عندهم دي زيرور ولا شي حاجه. هذا عنده علاقه بلا ديزانستالاسيون، اون فوا كديزانستالي كتمشي، الا كنتي مكونيكتي بطبيعه الحال، كنتي كونيكتي كتطلعش لك هاد الباج. دونك الا بغينا ناكسيديو لواحد لابليكاسيون، دونك كنكليكيو على البوطون دروا في هاد المنيو ديماغي. هما كاينين عندنا هنا لي زابليكاسيون فونكسيوناليتي، centre de mobilité, option d'alimentation, observateur d'événements, système, gestion de périphérique, connexion réseau, gestion des disques, gestion de l'ordinateur, Windows PowerShell, Windows, paramètres, explorateur de fichiers, rechercher, exécuter, arrêter ou se déconnecter, bureau. باش ترجع للبيرو كتكليكي على هادي. نشوفو لي زابليكاسيون لي فونكسيوناليتي هما كاملين. دونك هادو هما لي زابليكاسيون اللي عندي في بي سي. كاين هاد 4K 3D بيلدر، هادو لاكروبات. مثلا كليكيت عليه هذا، كليكيت عليه نقدر نديزانستاليه، كليكي على هذا نقدر نديزانستاليه. دونك اي حاجه بغيت نديزانستالي نديزانستالي. هذا لا، هذا حيت كيتانستالي مع الويندوز. كاين شي وحدين كيديزانستالو، كاين وحدين ما كيديزانستالوش. هاد كورتانا حتى هي كتانستالي مع الويندوز. هادي نسدوها في لي زابليكاسيون فونكسيوناليتي. مثلا انا كنقلب على واحد، نقلب مثلا على وينغار نيت، غنجي غنكليكي هنا في هاد لابار، نكليكي على وينغار ولا نكتب غير وين، كيطلع لي كاع داكشي اللي فيه ويندوز ميديا بلاير، ويندوز باورشيل، ويندوز وينغار. هاهي طلعت الفوق. دونك هي هادي الا بغيت نديزانستاليها، ها هي وينغار. exécuter en tant qu'administrateur, ouvrir l'emplacement des fichiers، بغيت نعرف فين كاينه. épingler au menu démarrer، بغيت نديرها في المنيو ديال الديماراج. وفلا وبيان سور نقدر نديرها في لابار دي طاش. كليكيت على هذه مثلا غتولي ليا في لابار دي طاش، هي تزادت اوتوماتيكمون تزادت. نقدر ندير ليها بحال هكا ديطاشي دو لابار دي طاش، ولا نبدل ليها البلاصه ديالها، ولا حيدها لابار دي طاش. بالنسبه لهذه نعاود نكليكي في هاد لابار دو ريشيرش، كليك على ويندوز ولا وينغار. بارفوا ما كتكونش عندنا لابليكاسيون كيبدا يقلب لي عليها في الانترنت، مثلا بلوك يقدر يقلب عليها حتى في الانترنت. هاهي مثلا rechercher dans l'entreprise et sur le web, bloc-notes, afficher les résultats professionnels et web. دونك نكليكي مثلا على بلوك نوت، كتخرج لي بلوك نوت. بلوك نوت كنوطي فيها مثلا لي نوت اللي عندي، شي انفورماسيون مهمه، وكندير ابخي كندير انغوجيستري ولا انغوجيستري سو. انغوجيستري كتانغوجيستري اوتوماتيكمون هنا في البيرو. انغوجيستري سو كنقدر نبدل البلاصه. المهم كونترول اس بغيتي تسجلها، يعني لابغيبياسيون ولا راكورسي بلي توش،
enregistrer sous contrôle plus maj plus S. بغيت نامبريمي راه كندير كونترول بي اوسي. كاينه هنا une nouvelle fenêtre contrôle maj plus n contrôle n الى اخره. يعني بغيت نفتح une نوت اخرى. ممكن نسد هذه.